السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، الفيديو رقم 5 بارتي 5 ديال إكسبليكاسيون ديال الموديل مانجمنت الخاص بالسيمستر 1 الباشلور بكالوريوس جميع التخصصات ديالو، بكالوريوس إيكونومي إي جيستيون، et aussi les étudiants en licence fondamentale S1 et étudiants qui يقراو هاد الماتيغ ديال المانجمنت ولا l'organisation des entreprises. دونك بالنسبة للفيديو ديال اليوم نكملو la partie ديال classification des entreprises. déjà درنا classification économique, classification dimensionnelle، واليوم ان شاء الله غنشوفو classification juridique des entreprises. يعني ملي كنقولو classification juridique يعني شنو هو au regard de la loi، على حساب القانون شنو هو التقسيمات ديال الشركات اللي كاينين. دونك هنايا بالنسبه للكلاسيفيكاسيون جيريديك لي زونتربريز اون بو اننا نقسمو على جوج ديال لي بارتي. يعني ملي كنقولو كلاسيفيكاسيون جيريديك راه كنقصدو بها اول حاجه سولون لوريجين دو كابيتال يعني ممكن نقولوا اوريجين دو كابيتال يعني راس المال شكون، يعني واش بريفي ولا بيبليك. اي بيبليك فيه جوج، فيها سيمي بيبليك يعني نص نص، وفيها بيبليك يعني 100% بيبليك. بالنسبه للكلاسيفيكاسيون الاخرى، لا فورم جيريديك، لا فورم جيريديك ديال هاد سميتو واش سوسيتي ولا انتربريز. الا كانت سوسيتي شنو هو لا فورم جيريديك ديالها. دونك هادشي اللي نبداو. دونك اول حاجه نبداو بها هو يعني على حساب كلاسيفيكاسيون جيريديك، المهم على حساب الكلاسيفيكاسيون جيريديك نقدروا نديروا هاد الحاجه هادي. دونك هنا ما كنهضروا على لي زونتربريز، هذا كلاسيفيكاسيون جيريديك، شيما ديال كلاسيفيكاسيون جيريديك. دونك كاينه انتربريز بريفي وكاينه انتربريز بيبليك. المهم هادشي على حسب لوريجين دو كابيتال. دونك بريفي فيها انتربريز انديفيديال شركات فرديه، وكاينه انتربريز سوسيتير ولا كيتسماو لي سوسيتير ولا كنسميوهم سوسيتي. هادي صافي، هادي ديال واحد. اما بالنسبه لونتربريز سوسيتير هادي كنلقاو فيها دي فورم، هادو هما لي فورم. كنلقاو سوسيتي دو بيرسون، كنلقاو ساغل، وكنلقاو سوسيتي دي كابيتو. بالنسبه للسوسيتي بيبليك كنلقاو فيها انتربريز سيمي بيبليك، هادشي راه باقي غنشرحو دابا، اي انتربريز بيبليك يعني 100% تابعه للإيطا. دونك هادشي بو كيما كتشوفوا هادشي اللي عندنا هنا. دونك غنبداو اول حاجه، غنبداو ب selon l'origine du capital. Classification juridique des entreprises selon l'origine du capital. شكون اللي كيملك لا؟ دونك هنا كنهضروا على لا ديتونسيون دو كابيتال. يعني ملي كنقولوا selon l'origine du capital يعني كنعنيو en fonction de qui détient لو كابيتال، شكون اللي كيملك راس المال. كيما قلنا كنميزو بين جوج. اول حاجه لي زونتربريز بيبليك dont le capital est
détenue par l'État. الدولة رأس المال كتملكو الدولة. دونك فيها جوج د الحالات. لو كابيتال 100% يعني en totalité 100% détenu par l'État الدولة. هذه كيتسمى entreprise publique. الحالة الأخرى لو كابيتال يعني هنا كنقولو partiellement le capital partiellement détenu par l'État. يعني une partie في الكابيتال يعني كنقولو يعني partie publique et partie privée في الكابيتال. هنا كيتسموا هادو كيتسموا entreprise semi publique. المهم بالنسبه لوريجين دو كابيتال، حنا كنهضروا لوريجين دو كابيتال يعني كنقولوا شكون اللي كيملك راس المال. الا كان راس المال كتملكو ليطا دونك هذه كتسمى entreprise publique. الا كان راس المال 100% كتملكو ليطا كيتسمى entreprise publique. الا كان راس المال une partie منو كتملكو ليطا و une partie بريفي كيتسمى سومي بيبليك. نشوفو دابا الثانيه هما les entreprises privées. Les entreprises privées dont le capital est détenu totalement 100%. On dit totalement يعني 100% par des particuliers يعني أشخاص عاديين ماشي ليطا des particuliers. هادي كنميزو بيهم جوج الحوايج. كاين جوج الحالات. كاينه entreprise individuelle يعني le capital est détenu par une personne. Donc le capital est détenu par une seule personne physique. كتعتبر شخص مادي بيرسون فيزيك يعني شخص عادي بحالنا عاديين يعني كيملك واحد الشخص شركه ديال واحد الشخص شركه فرديه. كاين من بعد النوع الثاني هو entreprise sociétaire. entreprise sociétaire ولا كيتسموا لي سوسيتي. هادو لو كابيتال اي détenu par au moins على الأقل au moins 2 personnes. يقدروا يكون فيزيك شخص فيزيك أو مورال أو شخص معنوي فيزيك ولا مورال يعني بليس جوج بيرسون. إلا كانت الشركة كيملكها واحد الشخص كتسمى انديفيديال. إلا كيملكوها اكثر من جوج كتسمى سوسيتي ولا اونتربريز سوسيتير. دونك بالنسبه لي زيكزامبل مثلا ديال هاد اونتربريز بيبليك هادي اونتربريز بيبليك يعني دوتيني 100% مثلا بحال لو سي بي بحال لاغام بحال باغ اكزومبل اونيسيف ديال التران اونيسيف. السيمي بيبليك بحالاش بحال مثلا ماروك تيليكوم اتصالات المغرب كلكم تعرفوها. بحال مثلا بنك بوبيلير اكسيتيرا. المهم هادشي اللي كاين في هاد لابارتي ديال لوريجين. دابا هضرت لكم غير على لوريجين. كاين لو كابيتال من بعد الحصه الجايه هادي غير الابيزود رقم 1. ابيزود رقم 2 غنشوفو لي فورم جيريديك كنهضروا عليه مزيان. دونك في الكلاسيفيكاسيون جيريديك دي زونتربريز كنهضروا على دو كريتير. اول كريتير هو سولون لوريجين دو كابيتال. دوزيام كريتير هو لا فورم جيريديك. بور لوريجين دو كابيتال واش بريفي ولا بيبليك.
بريفي يعني ان لو كابيتال كيملكو دي بارتيكولير 100% دي كاب بارتيكولير. بيبليك يعني ان لو كابيتال كتملكو الدوله. في البيبليك كاين جوج الحالات، اما سيمي بيبليك يعني اون بارتي كتملكو الدوله وان بارتي كيملكو لي بارتيكولير بريفي، ولا بيبليك 100% بيبليك يعني ان الدوله كتملك الكابيتال. بالنسبه للبريفي كتبقاو جوج الحاجات، انديفيديال الكابيتال كيملك واحد الشخص، و سوسيتير كيملكو بليزيور شوز بليزيور بيرسون. دونك في البارتي الجايه نهضر لكم مزيان على هاد لا فورم جيريديك، يعني غنقتصروا في التحليل ديالنا على لي سوسيتي ان شاء الله. دونك جيسبر انكم استفدتوا. او revoir.